السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزبناء ديالنا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا، معكم خوكم سمير من les magasins حمزاتي. كنشوف ان شاء الله تعالى اليوم العشاق ديال Dell، عندنا لكم واحد الحاسوب performance طالعه والثمن نازل. بقاو معنا الاخوان. اليوم الاخوان ان شاء الله تعالى عندنا لكم هذا le Dell Latitude من la série 7300 اللي فيه la configuration ديالو i5 في 8 génération، 8 جيجا في la RAM DDR4 و 256 جيجا SSD في ال stockage. هذا الحاسوب الاخوان كيجي فيه un écran 13.3 pouces et c'est un écran اللي هو كما كتشوفوا tactile، la reconnaissance faciale، عندكم كذلك l'empreinte digitale. c'est un PC اللي هو من le carbone كما تشوفوا الاخوان، c'est un PC en carbone، وغيكون فيه واحد الثمن اللي هو مناسب جدا، فقط 2600 درهم، فقط 2600 درهم. كنعطيكم معاه un cartable cadeau. اللي كيسول حنا فين كنتواجدوا، حنا في مدينة سلا الجديده قبل مع مسجد محمد السادس. تواصلوا معنا عن طريق الهاتف او الواتساب او ديروا la commande مباشرة على الموقع الالكتروني. تبارك الله عليكم.